بصارة بصارة بقطع البحر وامشي في الصحارى. لا تخاف ادخل وادي كفتش وامشي في حياتش مثل النار. مرحبا يا بصارة. مثل العادي جاي تسأل عن ولدك. طمنيني يا بصارة. ما في شيء، بس في غيمة سودة عم تكبر وتكبر وتكبر، وهذا الشيء يخوف. ايش هالحل؟ جيب لي ولدك ساعتها حاضر اشوف مقدر اشوف منك. اي شيل هذا لحظة. تعال اجلس هنا. قبل شوي كنت عند البصارة وقالت لي لازم تشوفك بهذه الطريقة. ما يمشي الحال، هذا قدرك والبصارة ما تقدر تشوفه فيها، لازم نمضي احنا الاثنين عندها. مرحبا يا بصارة، اجلس يا ابني. ده الولد. اد يدك الان حشوف كل ما كنت اقدر اشوفه منك. ماذا ترين؟ لحظة، دي بنية. خلاص كفاية اتركيها. امشي دي بنيتك شبرا وعينها خضرا، لازم تنقتل. دي لعنة على القبيلة. يا بوي دم. بصارة شبح الشر بضل عيون الخضارة. ما حد يقدر يخون العقيدة لأني هلع عن البنت الشمالة. من شان حال